السلام عليكم. انا الام ديال هاشم سعيدة اللي توفات. انا بنتي كنت متبعة لها الطبيب، ما كيقول لي ما عندها حتى شي حاجة. هذاك النهار جالسة انا وبنتي كاينه عندي في الدار ديالي، الصباح في الليل نضنا نسخر السحور، قالت بنيتي تعال تسحري، قالت لي لا ماما عندي الحرق في فم قلبي. من هذيك الليلة بيتها ترد والحرقه لا في قلبها. الصباح هزيتها سبيطار من عبد الله، ما خلاونيش ندخل، دخلها غير واحد الفرملي لقيتو مشى عيط على واحد السيد ما لابسش لبسه، لابسه سروال ديال الجين وتريكو، ما عرفتو فرملي ما عرفتو طبيب ما عرفتو عمو سعيد. المهم علينا دخلها داها عبر la tension، ما قالوش ليها واش طلع ال tension ولا هابط. المهم عبروا لها غير tension وكتبوا لي الدواء، جوج سيروات وفانيد. راه باقي عندي الحد الان، وباقي عندي الورقة ديال الطبيب ديال السبيطار مع عبد الله، وباقي عندي الورقة ديال الخلاص، خلصت 100 درهم مع 5:30 ديال الصباح. ديت غادا تهدر ضاحكة لعبه ما فيها حتى شي حاجة، اللي شاده غير من هنا، ما حبستش من الردان. جبتها للدار، خلط لها شوية تاع الحنة درتها لها، لحقت الوحدة هرب ليها فمها ويدها بدات كتقفقف، رشيناها بالماء، ناضت قعدت وقفت، فاتها الحال، بدات كتمشي تجي، قالت لي ماما ما عرفتش شنو هادشي كيشدني، هادشي ما عمرو لا وقع لي لبنتي اول مرة. عاود تاني مع الثلاثة صافي الدريه كشكوشه خرجت من فمها، عينها خرجوا وصفارت وحوايجات كلها عرست، وداك بنادم اللي كان في كرشه طلع لها هنا الفم قلبها ودارت، بدينا كنغوتو، خرج انا الزرقاء كنغوت كنرغي، ناري بنتي غتموت، ناري بنتي، وخوها ولا كيطيحوا ينوضوا طحلوط. مشاو الدراري يجريو وطلعوا القيادة الفوق. حنا ما عندناش النمرة ديال التليفون ديال الرئيس ديالنا اللي غادي يحمينا، الرئيس ديالنا ما كيفوتناش، ديما معانا واقف معانا في الصاله وفي الدار. كنتحزو كنمشيو عندو حتى لدارو ما كيسدش علينا الباب ديال الدار. هاد الكلمة كنقولها ربي شاهد عليا، وهذا شهر الغفران. الحاج سعيد الله يزيد لي في عمره والتدلاوي كان صديق ديال الوالدين ديالنا حنا، ماشي ديالنا حنا يلاه طلعنا كنا بسم الله، ما كيدركش علينا، ما كيتخزنش علينا، كيكون واقف مع الناس كاملين، مع اللي عنده واللي ما عنده واللي مريض واللي زحاف واللي مات. كنلقاو غير سي سعيد هو اللي كنلقاو، الله يخليه لينا ويطول لينا العمر، فيه بانا فيه منا فيه خونا فيه كل شيء. داك السيد بلا حزاره بلا نفاق بلا شي حاجة، ربي شهد علينا. الا داك السيد كنشكروه بالرشوة، انا بعدا الله يطيرني على وليداتي ويعطيني دقه بنيتي. الا داك السيد كنشكرو لوجه الله على المعاملة ديالو، ماشي غير معنا، مع الناس كاملين. ومني ضاعت ليا بنيتي لقيت غير الحاج سعيد انا معايا، انا واقفة في السبيطار كنجريو الورقات كيتصاوبوا، ما عرفتش الورقات كيفاش تتصاوبوا، البنت كانت غتلاح ليا في الرحمة ولا الغفران تدفن، كنطلب ونبكي وما عرفتش كيفاش دارت دار التليفون وصدقت بنتي دفنت حدايا هنايا بالفضل ديال الحاج سعيد، وقف معايا ماديا ومعنويين في هذه المحنة ديال بنتي. وما ولدي راه كلا غير العصا كرموه في رجلو اللي كيجيب لي طرف تاع الخبز وصيفطوه، ديناها في طوموبيل، لحقت بنتي السبيطار كيقول لي تعطلتوا عليها فكتوا عليها، وانا كيعطلوا فيا غير وما بغاوش يعيطوا لي على l'ambulance. والاخريه ما عرفتش شكون هذا اللي عطى لولدي النمرة تاع التليفون وكيقول لي عيط له التدلاوي، وهي النمرة ماشي ديال الحاج. انا ما كنت الخبار لهذا الشيء، انا كون جاو عندي انا عندي النمرة ديال الحاج، ولكن العقل مشى قرحة افيته بكل واحد عندي النمرة ديالو ديال الرئيس ولده، ولكن انا ما كنتش هنا في المشروع مني وقع هذا الواقع، ما كنتش في المشروع هنايا ملي جاو الصحافة ودوزوا داكشي، انا ما كنتش هنا حتى شفت داكشي في التليفون. خذ لنا حقنا في هاد الناس، ضيعوا لي في بنيتي، بنيتي بالتعطل ديالهم، ضرب لها tension كلاوي وضرب لها كل شيء، صافي طلع بمرة، حرق لها الدماغ، حرق لها كل شيء، باقا صغيرة يلاه 27 عام عندها في عمرها، خلات لي بنيه عندها 6 سنين ودات معاها بنيه زيادة، جوج قبوره عباد الله شكون يسخى بيهم، جوج قبوره زوروك وزوروك وحيده لي الكتاب، مشات ليا بنيتي اللي بغيتها واللي تلفت ليا اللي ما جبدتهاش ليا بنتي، ما عرفتش منين نجبد بنتي، تشوت وتقرعت فيها، حمدت الله وشكرته، الله يعطيني الصبر، الله يعطيني الصبر ببنتي، العالم كله المشروع كله عارف بنتي، ما فيهاش كلام ديال العيب، ماشي شي دريه خايبة، ما دايرة صحابات، ماشي شي دريه ما نقدرش نعبرك على بنتي ديك الشكل، ما غتقولوا عما هذيك كتهضر، خرج الزنقة يهضروا الناس ديال الجيران يعاودوا لك على بنتي كي دايرة كي دايرة المعاملات ديالها. هاد وين بقات مع خالتها الفوق، بقات خالية فيها الحوايج، راجلها هرب ولا بارك عندك، هي ما مشيش تما، ما مشيش تما، صافي ضيعوني في بنيتي، حطوا لي l'ambulance غادا بها في طوموبيل. ربي اللي غادي ياخذ الحق، حنا ناس ضعفاء ما عندناش ما. نتقادوش معاهم هما. ربي هو اللي غادي يزازم وياخذ الحق في ديك الدراريه اللي ضيعوني فيها وبنيتها داتها معاها. جاية تشي السبيطار، جاية مخرجه جوج رواح، كنت نخرج وحده، خرجت دريريه وخرجت تما، كرموني في جوج رواح. عارف حشوم عليهم. وعاش الملك، وعاش الملك، والله يخلي لينا السي سعيد الحاج تدلاوي، الله يخليه لينا ولا يطول ليه العمر، لا هو ولا عمر ولده. عمر ولده فيما نوقف قدامه مع مو خسارة في وجهي.